Coucou les amis et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors, la vidéo ديال ما كنتش عوالة نديرها mais as a response to my previous one اللي كان على mon parcours scolaire j'ai décidé باش ندير هاد لا فيديو وهي على the frequently كنأكد على لو mot frequently asked questions على الأخوين en général admission process ولا أي حاجة. Alors, the thing is that بزاف من لي كيسيون اللي كيطرحوا عليا ديجا جاوبت عليهم avant مي بون لي جون كيعاودوا يسولوا غنخلي لكم لي لين ديال كلكو فيديو اللي درتهم على هادشي في الديسكريبشن بوكس لتحت. اوسي غنخليو لكم لي ديتاي على كاع لي بروغرام باسكو كيجوني دي كيسيون اللي كيبغيو نهضر على كل بروغرام. الا ابري هاد لا فيديو vous avez encore des questions je pense que غادي خصكم تعيطوا للادميشنز غنخلي لكم لور كونتاكت انفو لي انفو ديال الكونتاكت ديالهم كلهم لتحت. يتما كاين student ambassadors اللي their actual job is to answer هاد questions. دونك فوالا يمكن لكم تمشيو وتهضروا معاهم. مي هنا جي كلكو كويشنز اللي فريمون بغيت نهضر عليهم ونجاوب عليهم اون بون فوا بور توت كوم سا غنكون عطيتكم واحد kind of good overview en général على tout ce qui هكا possible تعرفوا tout ce qui est vraiment important اللي ما تقدروش تعرفوه من غير الا هضر لكم شي واحد من his own ولا her own experience. هاد لو كا انا دونك without any further ado let's get started. Okay, so the first question اللي بغيت نجاوب عليها اللي جاتني بزاف هاد لي جور هي على the scholarship. Comment avoir 100% de la bourse? Alors la question اللي كتجيني كاريمون هي comment avoir 100% de bourse. La réponse directe à la question هي je ne sais pas حيتاش ما كنعرفوش après زعما les critères اللي تبازاو عليهم. Ce que je peux vous dire c'est que كندوزو الكات و انا نسيت كومبليتوم على لو سكور اللي جبت شحال مي اللي خصكم تعرفوا سي كو خصكم دوزو الكات با مال ما خصكمش فريمون خص يكون ان سكور با مال باسكو داك لو سكور هو اللي كيعطيكم لا بوسيبيليتي دافوار اون بورس. و ابري كيعيطوا عليكم الانترفيو وتماك في الانترفيو فين فريمون تو سو جو فين فريمون كتعرفوا شحال لو بورسونتاج ديال لا بورس اللي عندكم. Alors غنهضر un peu en détail à l'interview في une autre question mais bon en gros je ne sais pas exactement كيفاش كنديروا باش تجيب 100% ما كيعطيوش هنا اوكي لا ليست ديال لي كريتير احسن هادي احسن هادي احسن هادي نو. alors واصلا انا je ne pense pas que خصكم تعرفوا nécessairement كيفاش. je pense que ce n'est pas utile. اللي يمكن لي نقول لكم هي ان خصكم يكون عندكم ان بون دوسي سكولير ça aide toujours. الكات خصكم دوزوه مزيان لو ميو بوسيبل. ابري دابا انكور غتكونوا دوزتو الكات دونك pour les gens اللي ديجا دوزو لا سيمين اللي فاتت ça va pas vraiment vous aider de savoir كيفاش غتجيبوا لا بورس باسكو ديجا داز بقى غير الانترفيو اللي غنهضر لكم عليه اون ديتاي ابري. مي ان غرو خص يكون عندكم ان بون دوسي سكولير بور كومونسي و ان سكور ديسون في الكات. توفل ما كيتحسبش في لا بورس وغنهضر على هادشي اون ديتاي انكور. Qui me prend l'autre question اللي كتسول بزاف هي does the TOEFL count as a criterion pour la bourse? Alors TOEFL non, ça n'a rien à voir. ما كياخدوش en considération باش كيبغيو يشوفوا واش يعطيوكم لا بورس ولا لا. TOEFL c'est juste باش يعرفوا واش غتحتاجوا لدي كور دونجلي ان سيمستر ديال لا لونغ ولا ديال اون اني دو لونغ peu importe ولا لا ولا واش تقدروا تبداو نيشان فو كور زعما باسكو vous êtes déjà assez bon en anglais ou vous êtes déjà وصلوا لواحد النيفو اللي غتكونوا مرتاحين تبعوا دي كورس يونيفرسيتير en anglais. donc ما كيتحسبش كوم كريتير بور لا بورس. يمكن لكم فريمون يكون عندكم ان سكور تري تري با في توفل و تقدروا ستيل يكون عندكم لا بورس دونك ماشي ان كريتير. واحد لوطر كيسيون هي is there a difference between la session ديال ابري ديال ابريل وديال جون واش كاينه شي ديفيرونس entre la session ديال افريل وديال جوان. alors في لا بروسيدور ديال l'inscription mais qu'il y a une différence, c'est la même chose. Après pour les bourses je sais par expérience ou je ne sais que la session de juin qui connaît beaucoup moins de bourses discernées que la session d'avril. ما غاديش يقولوا لكم هادشي mais c'est ce qu'on a remarqué مع les gens مع les مع les classes اللي يدخلوا c'est que généralement les gens qui يدخلوا في avril
ont beaucoup plus de chance وكاين بحال كاين beaucoup un plus grand quota de bourse كيتعطى في لا سيسون دافريل que la سيسون ديال جوان. هادشي ماشي شي statement official mais c'est ce que حنا on a déduit. Bah voilà, on parle aux gens كنعرفوا الناس اللي كيجيو j'ai eu la chance de travailler as mentor ou as student ambassador of admission, donc j'ai un peu une petite idée là شنو كيتعطى en général. Et je peux vous dire que في la session ديال جوان ما كيتعطاش autant, mais on sait jamais, peut-être que هادشي كيتبدل مع les années. Donc encore une fois الا ما دفعتوش هاد لا سيسيون vous ne perdez rien. يمكن لكم تدفعوا لا سيسيون جايه وتشوفوا ديروا اللي عليكم faites de votre mieux en gros. Donc ما تبقاش فريمون تضروا راسكم بزاف بهاد لي ديتاي تكنيك ديال واش هنا كيعطيو انت غير دير اللي عليك و جست دير اللي عليك ما باسكو بزاف لي ديتاي vous ne pouvez pas contrôler. Donc ça sert à rien تعرفوا عليهم اي حاجه parce que vous ne pouvez pas les contrôler de toute façon. Ensuite كاين واحد la question ديال what does the scholarship cover ou what about financial aid. Alors what does the scholarship cover? Tuition fees. Que tuition fees. En gros il y a عندكم 100% de bourse ما غاديش تخلصوا tuition mais غادي خصكم تخلصوا السكنه الكاشواليت باش تعمروا باش تاكلوا كتوباتكم و common fees. كاين دي جون اللي كيكون عندهم 100% دو بورس فيها كاين سوا تجيكم 100% فيها غير تويشن كاين تجيكم تويشن و كومن فيز كاين اللي غيجي كاع تويشن كومن فيز اند بوكس بالحال هذه قليله. انا كانت عندي غير تويشن و كومن فيز زعما ماشي غير تويشن و كومن فيز مي كنت كنخلص مي ليفر سكنه و با فوالا باش كنعمل كاشواليت و لاسيورونس اللي كانت كتكون لاسيورونس مره في العام و aussi printing fees 100 درهم ولا حاجه بحال هكايا. les détails ديال les prix je suis sûre que نقول لكم تلقاوهم في السيت j'en suis certaine à 100% parce que داك السيت كنت فيه plusieurs fois mais غنخلي لكم aussi le lien لتحت parce que je sais que des gens اللي vraiment ما كيبغوش يقلبوا donc غنخلي لكم le lien لتحت aussi. financial aid ما كانش عندي انا financial aid donc je ne sais pas les détails عليها. Ce que je sais c'est que des gens اللي في واحد لي كا بارتيكولي leurs parents الدخل ديالهم كومبيني ما كيعطيش واحد لو سوي كيمكن لهم يدفعوا لداك الفاينانشال ايد. مثلا الا ان سول دو فو بارون خدام ولوطر ما خدامش الا لو ريفين ديالهم بجوج قل من واحد لا فورشات يمكن لكم تدفعوا. اي هادشي كيدار فاينانشال سيرفيس سي لو ميم سيرفيس اللي كيعطي لي بورس كتعمر واحد الورقه واحد الفورمولير وكتدفعوا لهم تماك. غنحاول نلقى encore une fois les informations de la financial aid sur le site ونخلي لكم le lien en sachant que je suis sûre que كاين un anglais في السيت على financial aid. كاين واحد لا كيسيون اللي جاتني دابا هي can you switch major زعما تبدلوا البروغرام اللي اختاريتو. alors دابا pour l'instant il est déjà دوزتو je pense que vous pouvez pas changer il reste qu'on a comme la bourse parce que une fois عندكم la bourse c'est la bourse اللي كتعطى pour un programme spécifique donc il est très تقراو يمكن لكم تبدلوا البروغرام mais vous allez perdre votre bourse. ça veut dire الا نتوما درتو computer science ودخلتو computer science ما يمكن لكمش تبدلوا business administration enfin يمكن لكم mais vous allez perdre votre bourse. vous allez pas garder votre bourse vous allez la perdre donc ما غاديش تبقى عندكم لا بورس. donc c'est un choix personnel الا فريمون ما بغيتوش ديروا داكشي نهائيا vous pouvez toujours تبدلوا. oui c'est possible تبدلوا. الناس اللي ما عندهمش لا بورس يقدروا يبدلوا شنو ما بغاو. الناس اللي عندهم لا بورس ils peuvent pas خصهم يبقاو البروغرام تعطى لهم باش يديروا داك البروغرام لا بورس تعطات لهم باش يديروا داك البروغرام بالضبط donc ils peuvent pas changer ou garder leur bourse donc il faut choisir. et d'abord il est déjà douze tout le test je suis pas sûre يمكن لكم تعيطوا تسولوهم mais je pense qu'il est un peu trop tard il est déjà douze tout le test. I'm not sure actually je pense je sais pas صراحه je ولا تقدروا تبدلوا mais ça va je sais pas je suis pas sûre donc ما بغيتش نقول des bêtises. l'autre question اللي كتجيني بزاف هي how does the interview go ou واش can I choose the language. tout d'abord yes you can choose the language اللي بغيتو دوزو به الانترفيو. vous pouvez choisir soit anglais عربيه ولا français donc vous avez le choix باش نتوما تختاروا la langue اللي vous êtes le plus à l'aise فيها حيتاش في الانترفيو ما كياسيسيوش your language abilities ماشي خدمتهم تماك باش ياسيسيو your language abilities ديجا اسيسيوها في التست ديال التوفل دونك فريمون لا لونغ اللي نتوما مرتاحين بها هي اللي اختاروا. راه غادي يسولوكم قبل الانترفيو باين لغه بغيتو دوزو. ابري كيفاش كيدوز
كيكون un jury fait 2 profs typiquement généralement. Et la chose مع الانترفيو c'est que ما كاينش شي specific guideline اللي كيمشيو به لي بروف على حساب نتا وعلى حساب لي بروف اللي تحتي فيهم. Alors je sais par expérience encore ماشي ديال لي gens autour de moi ديال لي gens اللي عرفت اخوين que كاين دي بروف اللي فريمون كيسولوا على دي كيسيون hyper techniques قريناهم في الباك بحال جو سي با كيعطيكم تخرجوا شي داله مثلا ولا ترسموا شي غراف ولا دي كيسيون دوك لي كيسيون بروبليماتيك بحال الشكل داكشي اللي كان في الكاد كيقدروا يعطيو لكم هاد لو تروك. كاين دي بروف اللي ما كيسولوش كاع على هادشي كاين دي بروف اللي غادي يسولوكم بيان سور على علاش بغيتو ديروا الاخوين علاش اخوين اونتر كاع لي شوا شنو اللي تقدروا تزيدوا لهاد لونيفرسيتي دونك سي دوك لي كيسيون تيب ديال لي زانترفيو اللي خصكم تعرفوا ما يمكنش تمشيو تماك ما عارفين حتى حاجه على الاخوين باغ ديفو شنو هي شنو كدير شنو هما لي بروغرام اللي فيها كومون ليبرال ارتس بروغرام علاش بغيتو ديروها دونك يفو افوار دي ريزون علاش بغيتو ديروها اي زعما غيقدروا يسولوكم دي فوا نتوما اللي vous choisissez le chemin اللي كيمشي فيه الانترفيو. كنعقل على ماي انترفيو كانوا جاوني دو بروف ان بروف غريك و ان بروف امريكان مي كي بارلي بجوجهم فرونسي دونك انا درت الانترفيو ديالي فرونسي ما كنتش في ديك الوقيته اسي بون ان فان بون مي بون ماشي بحال دابا اون انجلي باش ندير انترفيو اون انجلي دونك لا لانغ اللي كنت مرتاحه فيها هي فرونسي باسكو العربيه راه ماشي الدارجه العربيه راه اللغه العربيه الفصحى دونك افو ريسك اي بيريل مي كنت دوزتو فوالا بفرونسي اي في مون انترفيو ما فهمتش حتى كيفاش حتى الانترفيو في الاخر كنا كنهضروا على لي ليفر على بوكس اي انايا تماك هي فين فريمون جو مي سوي روتروفي ما سكتش من الهضره اي كان سيتي مون دومين سيتي مون تيريتوار دوك ما عرفتش غيكونوا يسولوني بالضبط غيكونوا يسولوني شي سؤال سيغمون قالوا لي زعما فو زامي فيغ كوا من غير القرايه زعما فو بيو شي حاجه وهضرت على شي كتاب و جو بونس واحد فيهم سولني على مون لي فافوري وعطيت اون ليست وكان واحد فيهم كيعرفوه تسولني عليه دوك سيتي كوم سا دونك جي كومبليتمون d'une façon ou d'une autre choisi باش la direction ديال l'interview ديالي تكون بالضبط على ça virer vers ماشي غير مون تيريتوار شي حاجه اكثر مون تيريتوار دونك كنت تما كنشطح كندردك في داك الانترفيو دونك انا شو سي ان كا بارتيكولير باسكو بيزارمون ما سولونيش بزاف على حاجات وحده اخرين دونك that was good mais si vous êtes futé راه يمكن لكم تختاروا فين غيمشي فين غيمشي الا بحال دابا الا سولكم على فوت باسون قلت شي حاجه انتريسونت بحال دابا فيديوغرافي ولا هكا فوتوغرافي ولا شي حاجه غادي يسولوكم او واش فودري دي بروجي دو فوتوغرافي وغتقدروا نتوما تمشيو تهضروا على هادشي باسكو الا شي حاجه اللي باغيين نسمعوا عليها اكثر ماي تيب و لو كونساي اللي غادي نقدر نعطي لكم هي فريمون سويي ناتوريل ما تجيوش بحال اللي موجدين حافظين زعما شنو غتقولوا دي فوا جو ريمارك سا وماشي غير لي ستودون دي فوا حتى دي جون اللي فريمون كيدفعوا الخدامي ولا شي حاجه تيجيو hyper مزيرين ils arrivent pas à parler ils sont hyper stressés تيوجدوا ديك الهضره بحال اللي كاتبين شي انشاء وحافظينه وجايين يعرضوه c'est pas du tout comme ça que ça doit se supposer être خصكم تمشيو باسكو هادشي اللي ils vont évaluer à quel point vous êtes bon en communication comment vous pouvez communiquer vos idées clairement faut être calme تبقاوش ديروا des tics بحال هكايا faut être calme il faut prendre ça vraiment really nicely ماشي ça peut même être intéressant تلقاو تماك شي بروف intéressant اللي تديروا معاه une conversation donc moi je pense que vraiment c'est l'eau détendu ديروا شويه ديال les exercices de respiration ما تمشيوش ستريسي راه الخير شنو مكتاب الخير زعما بحال هاد لو جور دو شوز راه والله الا مكتابين زعما ما كتعرفش فين كتكمل حتى كتوصل ليه دونك دي شوز vous pouvez pas vraiment contrôler ce que vous pouvez contrôler c'est votre réaction toward هاد الحاجه et donc soyez sûr que vous êtes bien مع راسكم et que vous vous sentez bien assez bien pour pouvoir donner le meilleur de vous-même donc ça c'est important il faut être calme pour avoir les idées bien claires ما تجاوبوش بالزربه غير باش تجاوبوا سمعوا لا كيسيون اذا ما فهمتوهاش قولوا عافاكم واش تعاودوا السؤال رياجيستي ماشي تبقاو وي لا زعما ضحكوا سي درول ماشي مشكل تضحكوا ديروا
وي هكا بشويه شويه الحياه ماشي ما تكونوش هكا تو فاد وفيكم الموت لا لا فو mettre un peu de vie الا ما عجبهمش الحال طوبي بوغ سي جو سوي كوم سا ما غاديش جو سوي كوم سا اي جينيرالمون كونط اوني نو ميم ملي كنكونوا كنزيدوا كنحطوا واحد الانرجي واحد كنجيو سميت كنكونوا علينا مضويين صافي دير we love what we talk about we are here because we want to be here we're so happy to be here we're excited بون ما تكونوش تو excited بحالي باسكو دي فوا كنبدا نقص بارتو وكنبدا نطير c'est pas nécessairement la bonne chose à faire انا العكس انا دي فوا جو دو مو كونتونير باش نكون ان بو سيريوس حيت دي فوا كنبقى كنضحك كنبقى نهضر بحال اللي كنهضر دابا. Et bon, c'est pas nécessairement la meilleure chose à faire, mais c'est une très bonne chose à faire. C'est un bon caractère parce que les gens réagissent, boum, ton caractère. يقولوا cette personne stand out of the crowd ماشي بحال دوك 20 واحد اللي كانوا قبل جايين يعرضوا الانشاء ديالهم هاد لا بيرسون is actually putting heart into شنو كتقول. دونك هذا هو mon conseil. Alors guys, je pense que ce fut tout. Bon courage, les gars, les gens les radis de vos interview soon. J'espère que j'ai un peu répondu en général à vos questions. Comme il y a plus de questions, je pense que هادشي هو اللي نقدر نجاوب عليه. هادشي اللي في my scope of knowledge. Donc إلا كاين شي حاجة أكثر غادي نخلي لكم les coordonnées ديال admission يمكن لكم تصيطوا لهم وتسولوهم. Voilà. Encore une fois, bon courage guys, you're gonna ace it, I am sure. Voilà. Make sure guys que you are following me sur Instagram parce que des fois quand je des sondages ou la des polls ou I just want to make sure que les gens qui jouent sur YouTube aussi peuvent avoir accès à des sondages parce que généralement c'est à la YouTube. Donc je vais vous le lien de mon Instagram لتحت ou je vais vous هنايا في l'écran my username Instagram. It's just Sophia Abid, so it's okay. Donc voilà guys, I will see you for my next video. Tschüss.